ناس ام يدخلوا يسبوني، لا يريدوننا. هذا الكلام اللي نقولوا فيه ما يحبوش، لانه لا اله الا الله ما يحبهاش. هو كيفاش يحبك دير درس؟ ما يحبكش. كي تدخل عنده تلقاه انسان ماسوني وتلقاه انسان يهودي كذا. مش حابين الدين هذا، مش حابين العالم الجديد هذا اللي راهم يستناو فيه وحابين يديروه لنا. وشنو هو؟ هو عبارة عن عالم وانا وانت كذا عبارة عن matricule برك، ارقام، ونصرفوا ونخدموا وخلاص. ما عندنا حتى راي، غير نتبعوا. ما عندنا حتى عقيدة ولا هوية ولا راي. احنا يمشوا معنا بالخطوات حتى نلقاو روحنا دايرين قرون تاع ابليس وساجدين وما فقناش روحنا. ولهذا الان اعداء الله عز وجل لم يتمشاو بالعقل، هم يتمشاو، هم حابين يلحقونا. كل خطره يخرجوا لنا حاجة، كل خطره خطوة. المثليه، عباد شيطان، الالحاد، القرانيون. مع مرور الزمن نوليو نرفعوا السقف نتاع السعادة تاعنا. شت السعادة؟ تولي انت لا تسعد بالنعم اللي عطاها لك الله، وانما تطلب الزيادة. لماذا؟ لانه يريدك رقما منفقا.